تنظن أن المباراة كانت مباراة كبيرة بالنسبة للمنتخب المغربي. تنظن بأن الجماهير المغربية تستحق بعد كأس العالم أنها ترجع مرة أخرى للملعب ديالنا قدام الجماهير ديالنا باش نحتفلوا بداك الإنجاز اللي حققناه. ولكن تنعتقد بأنه تيتبعنا عمل كبير، باقي ناقصين عدة أشياء. نتمنى من الله أننا في الأيام القادمة وفي المباراة الجاية عاوتاني نطبقوا التعليمات ديال سي وليد الركراكي وان شاء الله نحققوا نتيجه ايجابيه اللي تسمح لنا عاوتاني باش نتصنفوا في الترتيب احسن. تنظن عندنا مجموعه من اللاعبين الجيدين تيقوموا بعمل كبير، صابرين على التعب، صابرين على تعب رمضان، ولكن تنظن الجماهير المغربيه احتفلت امس وكنا سعداء بالتواجد ديالنا في الملعب ديالنا امام الجماهير ديالنا. حققنا فوز كبير على منتخب كبير اللي هو البرازيل. تعتقد بان غنكملوا في العمل ديالنا. حنا مسطرين الامور على اساس ان بعض اللعيبه يقدروا يكونوا يدخلوا، تعرف بانه يقدر تكون دعايه على بعض اللاعبين، كذلك بعض اللاعبين يقدر تكون اصابات. دونك ضروري ما غنكملوا في العمل اللي حنا تنقوموا به، هو اننا عاوتاني نقدموا فريق مثالي اللي ان شاء الله يحقق نتيجه طيبه في المباراه الجايه ضد البيرو. يعني مباراه بيرو ليست مباراه سهله. تنظن باننا ان شاء الله قادرين اننا نعاود نحققوا هذا الفوز هذا، وإلا حققنا هذا الفوز تنظن اننا غنرتقيو في التنقيط العالمي، وهذا هو الهدف ديالنا الحالي لوجود مباريات ان شاء الله في كاس افريقيا ان شاء الله. وتعتقد بانه على حسب ما سمعت بانه الجماهير ديال بيرو حتى هي كثيره في مدينه مدريد غتكون متواجده، جمهور مغربي متواجد. دائما ان شاء الله حنا جاهزين باش نقدموا مباراه كبيره نرضيو الجماهير المغربيه ديالنا، وتنظن بانه اللاعبين عارفين المسؤوليه اللي موراهم، وان شاء الله نحققوا نتيجه ايجابيه.